السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم واحد les transformations او la modification درناهم في واحد la porte ديال الباب ديال ريمولدي اللي هي هادي plate. Normalement هادي هي الباب plate. Les transformations اللي غادي نديروهم باش نركبو فيها un guide colleteuse. اول حاجة درناها و ajustينا هاد التقطيعه هادي، حيدنا هاد la partie هادي. هاد la partie حيدناها، تقبنا جوج تقبات هنايا، فتحناها ب scie sauteuse وقطعنا هاد الطرف وقطعنا هاد الطرف، وحافظنا على les emplacements ديال هاد ال vis وهاد ال vis. علاش حافظنا عليهم؟ على اساس ان الا ما بغيناش نديرو ال guide ال colleteuse غادي نخدمو بها plat كيما هكا، يعني il suffit باش تركب les vis ديالها، les vis ديالها وتخدم بها plat. فحال بغيتي تركب ال guide ال colleteuse غتحيد هادي éliminيها وتركب ال guide ال colleteuse. باش نركبو ال guide ال colleteuse بعدا خصنا واحد la plateforme هنايا plat اللي غنركبو عليها ال support ديال ال guide. خدينا corner transformيناه، درنا une fixation avec deux vis. Comme ça غتكون عندنا هاد ال plateforme يمكننا نحيدوها الا ما احتاجيناهاش. هاد ال plateforme حاولنا نديرو le maximum de vis possible على حساب le réglage ديال ال guide. جبنا l'équerre de fixation، l'équerre de fixation اللي غيركب هنايا باش غيركب فيه ال guide، حتى هو صايبناه. هذا c'est plus facile، dimension ديالو هنايا 18 مليمتر. ها كاينه واحد l'inclinaison هنايا par rapport لهاد l'ouverture. هاد l'ouverture c'est facile، كدير تقبه في تقبه وكتفتحها من هنا وكتولي عندك هاد la pièce هادي. هاد la pièce كانت هي la deuxième opération. La deuxième opération غادي نركبوها. Normalement هادشي خصني نوري لكم كيفاش كيتصايب، ولكن vu la grosseur ديال l'opération يعني فيها بزاف ديال les pièces وكتاخد بزاف ديال الوقت، ما يمكنناش نديرو فيديو كامل، خصنا يومين حنا خدامين غير في هاد الاشكال هذا. نوريكم les transformations اللي صعبت عليكم، حاولوا تستفسروا، حنايا غادي نعاونوكم ونقادو معاكم ونقول لكم كيفاش ديروا ليها او كيفاش ديروا لها. يعني il suffit باش يبدا بنادم وغادي يوصل. دابا صايبنا la plateforme، صايبنا ال support فاش غادي يركب ال guide. Donc دزنا لل guide. ال guide صوبنا spécialement لهاد النوع ديال التوب. التوب كما كتلاحظوا غادي تيبقى تيدور بوحدو، يعني انه مقطع متيري اولا مخدوم متيري غادي تيدور. هاد المشكل هذا عندنا ليه هاد الحل هذا ديال هاد ال V هادي هنايا في l'entrée ديال ال guide. هاد ال V في l'entrée ديال ال guide منين ال bielle كيتكا عليها تيمشي les côtés وتيبدا يتحل. هاد ال guide صايبناه خصيصا لهاد l'opération. ال guide ماشي طويل بزاف، درنا فيه غير تقريبا 11 سنتيمتر وتيطوي 8 د المليم 8 د المليم باش يخرج لنا واحد العرض ديال 16 المليم 15 مليمتر pour une bande ديال 50 مليمتر، يعني 5 سنتيمتر. يعني صوبنا ال guide de A à Z بال support ديالو كلشي. حتى ال support كتلاحظوا c'est pas original، c'est fabriqué. Donc خصنا نركبو ال guide في ال support. باش نركبو ال guide في ال support عندنا واحد le gap هنا، كان خاصنا ال guide يزيد اليمين. صوبنا une autre pièce تقريبا بحال هادي، هي مطويه من اللور، كندخلوها مع ال guide باش نصيريو. وتعطينا داك le gap ولا داك الخاوي اللي كان عندنا باش ال guide يرجع لينا شوية للقدام، لان ال support عارفين هي des modifications، يعني ماشي كلشي juste، خاصنا modifier و modifier و ajuster. Bon دابا ركبنا plateforme، ركبنا ال support، ركبنا ال guide. هنا ما يمكنناش نخدمو مع زدنا هاد la pièce هادي. هاد la pièce هادي غتركب هنا، حاولنا نديروها réglable، يعني انها تمشي لعند ال guide وتبعد من ال guide على حساب ال guide فين غادي يركب. Normalement ماشي هذا هو l'emplacement exact ديال ال guide، يعني ان l'emplacement باقي يزيد لهنا او يزيد هنا على حساب ملي نبغيو نريليو في الماكينه. هادي كتبعو، donc هادي كتبعو. درنا deux trous، une ouverture. هاكا غادي يركب ال guide، وهذا ال plan de travail. وهذا ال biais هذا خصو ما يتيراش. Donc on était obligé باش نصاوبو un plateau، نصاوبو un plateau اللي غادي يركب في الماكينه يكون libre. هذا c'est simple à faire، يعني ماشي شي حاجه، يعني un axe عوجناه، درنا واحد l'empiècement باش البلاطو يوقف عليها، ودرنا une fixation avec une articulation باش نقدروا نزيدوه اللور قدام، نبعدوه، يعني تكون عندنا امكانية اننا نحركوه وال biais يجي هنايا باش يدور libre. يعني ملي نتيري غيبدا يدور libre. هادي راه c'est très important. هادو هما les transformations اللي درنا في هاد l'opération هادي، ورينيها لكم. واللي عنده شي استفسار او شي سؤال او لا عنده شي opération délicate بحال هادي يعيط، وما نبخلوش عليه بداكشي اللي كنعرفو نقولوه ليه كامل. وكنشكركم وكنتمناو ان الفكرة تكون نفعاتكم ولا ثارت الاهتمام ديالكم، وعاونونا ب les j'aime وبارطاجيو معنا هاد les vidéos هذا. والنجاح ديالنا راه ما يمكنش يكون بلا بيكم، يعني عاونونا باش يمكن لينا نعطيوكم اكثر. داكشي كاع اللي تعلمناه نقدروا نعطيوه لكم ونعطيوه لكم بسلاسه، وسولوا ومرحبا بكم.